يقول لي ايام وانا مر في حالة استنفار، وعسى الله يثبت كل مؤمن على ايمانه. معي مسبحة شعر ومعي خاتم استغفار، والى من مدحت راقب الله سبحانه. علي الحرام اني ما مجد قصير اشبار، ولا بيني وبينه معاريفه وميانه. من يصادم الايام ويصادم الشعار، يعلق مشاريها على صهوة حصانه. عيون القبايل ترصد اكثر من الرادار، قبل ينطب الشاعر كلامه من لسانه. واذا صار في الدعوة منافس ولعب كبار، سبحت البحر واخذت لولها ومرجانه. رفيقي معنز هقوته في جبل سنجار، مثل هقوة المطنوخ في خيرة اخوانه. وانا عن لزومه ما اقدر اقدم المعذار، اسوق القدم في قدره وقدر شيبانه. من الفوهه جينا نسوق السلام الحار، باسم شيخنا الشيخ ابن خبزانه وعيانه. من الفوهه جينا نسوق السلام الحار، باسم شيخنا الشيخ ابن خبزانه وعيانه، وباسم الحلفات اهل العزه والمقدار. حزامي اليوم انكشر الوقت نيبانه، ما عليكم زود. وباسم الحلفات اهل العز والمقدار، حزامي اليوم انكشر الوقت نيبانه. بني عمي اللي مجدهم يلفت الانظار، هل سمعت بين الرياجيل رنانه. سلامي على يوم ابن يصبح مات الدار، سيوف الخطر لثور الحرب دخانه. يوم الجاهليه ضرب بندق وعنا مهار، والله ما يذوق العز من يوم عدوانه. وسلامي على روس تعز الخوي والجار، والشعيل قوها وترسانه. هل الشور والحكمه اللي كثرت الاشوار، وهالمجلس ما ضاق من كثر ضيفانه. وخص السلام محمد الصارم البتار، اللي محتمي بفعوله فعوله جدانه. هذا ابو علي، هذا ابو علي لشان وجه الزمانه وبارد، شوف المراجل والظفر بين حجانه. حضرنا على داعي كرامه وشبته نار وسماوه، وعلما يشرح الصدر برهانه. يا ابن شعيل ما يحتاج تشرح لنا اللي صار، عن كتابة الموضوع يكفيك عنوانه. سمي الحلفات يتفاخر مع الاخيار، مثل ما يفاخر في خواله وعمانه. ما عليكم زود. سمي الحلفات يتفاخر مع الاخيار، مثل ما يفاخر في خواله وعمانه. سماوة غلا ما هي مصالح ولا استثمار، ولا المال ما جات السماوة علشانه. وابن عمنا عساه يسلم من الاقدار، يدينه من الناموس والعزة مليانه. مساعد يمينه تعطي اكثر من التجار، ولو صكت الايام ما صك بيبانه. ما تصعب عليه يجيك بالرنج والفكسان.